سلام، معكم ميمي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. مرحبا بكم في la chaîne تاعنا ومرحبا بكم في فيديو جديدة. في الفيديو تاع اليوم بنات كنت خرجت باش نشري شوية حاجات لجهازي، و bien sûr ديتكم معايا. كما كنت رحت لواحد محل cosmétique و les accessoires هايل، صورت لكم شوية واكيد راح نشارككم معكم واش شريت. بالكم بنات مع الجري تاع الجهاز وكلش ما كتبت نحط لكم فيديو. Bon خليكم مع المقاطع ونولي لكم. Alors الحاجة الاولى اللي راح نبدا لكم بها هي اللي كنت شريتها من هذا المحل هذاك تاع les cosmétiques. هي هذه البلاوره، شوفوا لي شحال تهبل. كنت شريتها ب150,000، جاية صغيرة ماشي كبيرة، تشعل فيها ضوء من تحت. ثاني حاجة هي هذا les boucles، كنت شريت هذو les boucles جايين في ال doré كما راكم تشوفوا، شريتهم 15,000. Voilà. حاجة واحدة اخرى البنات هي هذه les serre-têtes، كان عجبني بزاف. جاي منه serre-tête منه peignette. شريته 15,000. شوفوا اللون تاعو شحال هايل. Voilà كما كنت شريت هذا الدبدوب، شوفوا لي شحال صغير يهبل، جاي في الغوج، عجبني شريته ب25,000. حاجة واحدة اخرى حبيباتي هي هذه البيجامه، شوفوا جمال التفاصيل اللي فيها، ال couleur تاعها بزاف هايل، جاي في ال rose. جاية بزاف دافيه، tissu تاعها بزاف هايل. فيها des boutons هادو في ال rose، وهذاك الكبير الصغير مع النجمات. Voilà كنت شريتها ب350. وهذا les pantalons تاعها جاي simple في نفس la couleur bien sûr. ثاني حاجة هي هذا البيجاما اللي جاية في القطيفه، جاي بونطالو تاعها طويل وال bustier تاعها جاي قصير، ال tissu تاعها بزاف هايل، جاي خفيف، ال tissu تاعها بزاف هايل، وفيها les plis هذوك من التحت تحت الصدر. Voilà حاجة واحدة اخرى البنات هي هاد القندوره في القطيفه، جاية في ال bleu، كان في هذاك ال galon جهة الرقبة مع هذوك الاحجار جايين في ال bleu تاني، وفي اليدين جاي هذاك تيل مع جزء من القندوره كما راكم تشوفوا. هذه كنت شريتها 180,000. Alors في الاخير راح نشارك معكم رايي في آلة فلاوليس. كما تعرفوا la marque تاع فلاوليس كاين منها بزاف، سواء في نزع شعر الجسم ولا le visage. كنت فتحتها معكم باش تشوفوها، عندي تقريبا عام وانا نستعمل فيها. على بالكم يا البنات هايلة وتنفعكم كي تعودوا رايحين تخرجوا خرجه فجائيه ولا تعودوا مزروبين. وش هي بك ما تكتروش منها، حاولوا ديروا مرة في الشهر ولا مرتين في الشهر برك. Bien sûr ما تنحيش من الجذور، جاي فيها الكابل تاعها هذاك تاع ال chargeur، وهذيك la brosse تنظفوها كي تكملوا. Voilà، وجاية شوية صغيرة. هذا كان كلش، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. الى فيديوهات اخرى ان شاء الله، مع السلامة.